السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اهلا بكم حبايبي في حلقة جديدة وريفيو جديد. اول مرة تشوفوني فيسعدني ان انتوا تنضموا في القناة وتشتركوا، وفضلا وليس امرا لايك للفيديو. اليوم هنتكلم عن شراب مشهور جدا لعلاج الكحة وللسعال، هو الكافوسيد. وده معروف عنه ان هو قد ايه ليه دور فعال كبير جدا في علاج السعال الجاف اللي بيحصل بسبب بعض المشاكل في الجهاز التنفسي، واللي بتكون مصاحبة احيانا للبرد او التهاب للشعب الهوائية. تابعوا معانا للنهاية عشان نتعرف اكتر على ازاي نستخدمه وكمان سعره. واول حاجة بيستخدم امتى؟ بيستخدم لما بيحصل السعال الجاف او السعال الجاف اللي بيكون ناتج احيانا طبعا كتير، سواء في فصل الصيف او حتى في فصل الشتاء. بيحصل احيانا برد، والبرد بينتج عنه مشاكل في الجهاز التنفسي، منها السعال الجاف. كمان الكحة الناتجة عن الإصابة بالتهاب الشعب الهوائية اللي بتكون مصاحبة للبرد، فهو ممتاز في الحالتين دول. بالنسبة للجرعة، بتختلف الجرعة على حسب السن والحالة الصحية والأعراض الظاهرة على الشخص، وبصورة عامة لازم ان احنا نستخدمه بعد مراجعة الطبيب عشان نعرف الجرعة المناسبة، لان جرعة الأطفال مختلفة تماما عن جرعة البالغين. في هناك بعض الأعراض الجانبية اللي بتظهر على الشخص اللي ممكن يستخدم الدواء بشكل غلط أو بصورة مضاعفة. من أهم الآثار الجانبية اللي ممكن تحدث الشعور بعدم الاتزان والدوار، مشاكل في التركيز، اضطرابات في المعدة مع بعض الغثيان والرغبة في التقيؤ بشكل كبير، وأحيانا مشاكل في التركيز أو تعرض للإمساك والإسهال. دي بتظهر من الأعراض الشائعة اللي بتظهر على المريض لما بيجي يتناول الدواء. في أعراض جانبية دي بتكون نادرة الحدوث ومش بتحصل كتير، زي صعوبة في التنفس. قد يحدث رد فعل تحسسي للأشخاص اللي عندهم حساسية من المواد الفعالة، زي طفح جلدي أو تورم في كل مكان في الجسم أو تغير في المزاج. فعشان نتوقف عن الآثار الجانبية دي وان هي ما تحصلش، فمهم قوي ان احنا نستعمل الدواء تحت اشراف طبي متخصص. مهم جدا ان احنا نتكلم مع الطبيب ونتكلم معاه في حالة وجود مشكلة مثلا في القلب او الكبد او الكلى او مرض مناعي. كمان لو بناخد بعض الأدوية، لو عندنا أمراض مزمنة، حتى لو كانت مكملات عشبية أو فيتامينات، فلازم نقول للطبيب على كل الحالة الخاصة بتاعتنا عشان يكون على دراية بحالتنا الصحية. وبس كده، هي دي المعلومات اللي أنا أعرفها عن هذا الشراب. أتمنى تكونوا استفدتوا حبايب قلبي. ولو كان ليكم تجربة معايا ياريت تكتبوا لنا اقتراحاتكم تحت في الفيديوهات، وكل الأسئلة اللي هتكتبوها إن شاء الله هحاول أرد عليها قدر المستطاع. أما الفيديوهات السابقة فهي دلوقتي ظاهرة على الشاشة، تقدروا تتفرجوا عليها، هتفيدكم وهتستفادوا منها. اعملوا لايك، اعملوا شير، متوقفوش الفيديو عندكم، انشروا الفيديو على صفحتك الخاصة على الفيسبوك. اشوفكم في حلقة جديدة على خير. دمتم حبايبي في امان الله.